عمرك قابلت حد أول ما يدخل مكان الكل يحبه من غير أي مقدمات؟ ناس كده ليها قبول غريب، تحس إنهم نور في أي مكان يروحوا له. أول حاجة يعملوها يسلموا على الكبير قبل الصغير، وبنفس الاحترام يسلموا على الصغير كأنه كبير. مفيش فرق عندهم بين حد وحد، الكل عندهم ليه قيمة، وده اللي بيميزهم فعلا. دايما وشهم بشوش وكلمتهم حلوة، يحسسوا أي حد إنه مهم حتى لو أول مرة يشوفوه. يعرفوا يطبطبوا بالكلمة ويكسبوا القلوب بسهولة، ومش تمثيل، دي طبيعتهم. متربيين على الاحترام وعلى إن الناس كلها تستاهل الخير. ومش بس كده، دول حتى بيرحموا الحيوانات. لو شافوا قطة جعانة يجيبوا لها أكل، ولو شافوا كلب تعبان يحاولوا يساعدوه. بيحبوا الطيور وبيرحموا أي روح ضعيفة. عشان كده تلاقي الحيوانات نفسها بتميل لهم، تقرب منهم من غير خوف، كأنها حاسة بالأمان معاهم. وده مش غريب، لأن الرحمة اللي جواهم باينة، بتظهر في كل تصرف. الناس دي بتفهم إن الطيبة مش ضعف، وإن الاحترام مش مجاملة، دي أخلاق وأسلوب حياة. عشان كده الكبير يدعي لهم، والصغير يتعلق بيهم، والكل يتمنى يبقى زيهم، لأنهم بيدوا طاقة حلوة وراحة نفسية لأي حد حواليهم. وجودهم لوحده بيطمن وبيخلي الدنيا أهدى شوي. دول ناس نادرة، بس وجودهم مهم جدا، لأنهم بيفكرونا إن الخير لسه موجود، وإن البساطة والرحمة ممكن يغيروا حياة ناس كتير. ومش محتاجين فلوس ولا مجهود كبير، محتاجين قلب نضيف بس. والقلب النضيف دايما محبوب، وبيسيب أثر حلو في كل مكان يروحه. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد عن علم النفس.